صباح الخير عليكم خياتي، صباحكم بربحكم، صباح الرزق والمال والذرية الصالحة كامل في مرحكم ومجميع مريض بالشفاء عليه ان شاء الله يا ربي. كيما شفتوا في العنوان خياتي قلت لكم شكون جا عندي واش طيبت واش درت البنات. هنا كانت جات عندي عجوزتي، الحمد لله يا ربي جوزنا 4 ايام كيما يحب الخاطر البنات. يعني واش درت لها واش طيبت لها واش حطيت لها البنات، يعني الحمد لله جوزنا 4 ايام بزاف بزاف هايلين. يعني ضحكنا فيها، قصرنا، كانت مع وليداتي كيما وليدي الكبير، ها كيما راكم تشوفوا هنا ولاصق فيها وهي تاني لاصقه فيكم. تشوفوا تروح تروح لعنده تبوس وتعنقوا، تبوس وليدي الصغير تبوس وتعنقوا، même بنتي يعني الحمد لله تحبهم بالبزاف. يعني جوزنا هاد 4 ايام بزاف قلت لكم هايلين، قصرنا فيها، ضحكنا، سهرنا خياتي، والحمد لله عجبتها الماكلة اللي درتها لها، الحمد لله يا ربي وربي يطول في عمرها. وهنا خياتي كنت تاكل يعني في الكاطو وقلت لها واش يما عجبك الكاطو، عجبك الكاطو، قولي لي عجبك، تقول لي ايه وقالت لي واقي ال pâtisserie مشيتي اللي درتيها واقي مشري. قلت لها لا لا يا يما انايا قلت لها دوك نحطو يعني في الفيديو تشوفي باللي انايا من الاول الاخر، هي بالعاني البنات يعني باش تضحك معايا برك هذا ما كان. وهنا خياتي كيفاش شفتوا معايا انا كنت حندير لها قهوة حليب، قالت لي لا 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 نحاول طبيب انا ديري لي غير قهوة كحلة. انا نقولها بصحتك بصحتك بصحتك. المهم كي عاد فرحتي معانا وضحكتي وسهرنا وكنا نسهروا انا وياها، كانت تشوف يعني الفيلمات تاعها تحبوهم هي، يعني هذه هي ال plaisir البنات كي تشوفوا عجوزتكم تضحك يعني ديروها في بلاصة ميمتكم، هذه هي ديروها في بلاصة ميمتكم. يعني كانت يعني نقول لكم بلا بها انا ما يكونش عندي، ما يكونش وليدها عندي وما نزوجش به. هذه هي خياتي، واحد يقول الصح، ربي يحفظها وربي يخليها وربي يطول في عمرها البنات. وكان وليدها بزاف بزاف فرحان بها، الحمد لله يا ربي. ال plaisir تاعي انا كي شفتها فرحانة وشتها قاعدة ومرتاحه، كانت مرتاحة مرتاحة، هذاك هو ال plaisir تاعي كي كانت فرحانة خياتي. يعني درتها انايا كيما يما ولا هذه هي خياتي. وهنا كنت درت التحلية، درت لها تحلية جاني جات بزاف بزاف هايلة خياتي. ان شاء الله باذن الله انا نبارطاجيها معاكم ان شاء الله. قلت لكم انايا كنت درت هنا مقتطفات، يعني ما سجلتكمش كلش البنات، درت مقتطفات يعني واش طيبت بك، واش طيبت لها واش درت لها واش حطيت لها، هذا ما كان. وان شاء الله باذن الله راني نبارطاجيها في القناة تاعي. وان شاء الله باذن الله خياتي انا حنحط معكم تاني فيديو مشتريات تاعي تاع رمضان. يعني البنات من دوكا، يعني واحد من دوكا يخطف، هاكي شريتي قرعه زيت، هاكي شريتي paquet قهوة حطيها à côté، par exemple تروحي تشري نتيا paquet سكر ليك، حطي paquet سكر حطي à part. انا هكا ندير البنات، انا حنشري paquet قهوة زعما اللي خصني قهوة كحلة، نحكم paquet قهوة ونحطها à part. واش اللي هي البنات، انا كي نشري حاجة الاولى ولا شنو نشوفها، نشوف la date est-ce que زعما حت périmée ولا مازالها. دوك البنات يعني voilà انا كنت قضيت يعني قلت الحمد لله، بقات لي غير حاجة خفيفة رمضان. ان شاء الله باذن الله ولا كتب ربي من كنا من الحيين ان شاء الله نبارطاجي مع خياتي فيديو تاع يعني المشتريات تاعي كامل واش شريت شهر رمضان. ان شاء الله يدخل علينا البنات بصحة وهنا ان شاء الله يا ربي. وهنا خياتي كانت الساعة ما نقول لكم الوحدة هكا كانت فطرته كامل، ومن بعد خرجت. bon ماشي قبل ما تخرج قالت لي واش ما تجيش معانا، قلت لها لا لا يما روحي انتي وليدك حوسي اخرجي. دات معها ولادي، يعني كتقولي روحي معنا معليش، قلت لها معليش روحي برك انتيا اخرجي معاهم، هذاك هو الصح. المهم هي كانت خرجت وراحت مع وليدها، يعني مع الزوج تاعي خرجوا كامل يعني باش تنحي على خاطرها شوية. voilà en même temps كنت درت هاد التحلية روعه روعه روعه، بنتها بنه. ان شاء الله نديرها معكم البنات يعني في القناة، وديروها وعليكم الضمان تجي هايلة. ديروها même يعني في رمضان البنات، يعني في السهرة ما تندموش عليها. وهنا دوك تشوفوا معايا ثاني ديك البنات كنت درت هاد التحلية وكنت درت لها يعني مشوي، كنت درت اللحم بعد ما فورت. دوك تشوفوا معايا البنات يعني كنت صورته بك، الله غالب قلت لكم يعني ما قدرتش ندير كلش، الله غالب الوقت ضيق. دوك تشوفوها معايا انا واش درت، حكمت اللحم يعني كنت دوزنته مليح مليح ومن بعد فورته ودخلته داخل الكوشة يعني باش يدير لي التحميره ديك المليحه مليحة. دوك تشوفوها معايا جا يدوب في الفم البنات، جا هايل هايل هايل. الحمد لله نقولها بصحتك بصحتك وبصحتك، كي عجبك الحال وبصحتك كي كنتي فرحانة وبصحتك الخرجه وبصحتك كلش. وخياتي هنا كنا تفكرنا يعني même شيخي ربي يرحمه ان شاء الله يكون من اهل الجنة. باش نقول لكم البنات يعني كان شيخي هايل هايل روعه البنات. يعني انسان بزاف هايل، عنده كلامه كما يقولوا حنا قبيل نقولوا اركاز، يعني كلامه كي رصاصة كي تخرج من فمه كلام كي رصاصة. ربي ان شاء الله يرحمه ويكون من اهل الجنة. يعني تفكرناه même هي تفكراته، هضرنا عليه، وان شاء الله يا ربي يكون من اهل الجنة ان شاء الله يا ربي. واطلبوا له رحمه انتم ثاني البنات ان شاء الله يا ربي. هذه هي نقول لكم انا مهم كي كانت فرحانة، نقول لكم باذن الله تستنوني في فيديو اخر ان شاء الله نبارطاجي مع خياتي. قلت لكم يعني مشتريات تاعي تاع رمضان، واش شريت واش قضيت، وباذن الله راني نبارطاجي معكم ثاني تحلية قلت لكم خبوها لرمضان ان شاء الله، بزاف تجي هايلة. نقول لكم تهلاو في روحتكم، تهلاو في وليداتكم، تهلاو في صحيحتكم، ونقول لكم الى فيديو اخر وروتين اخر. سلام.